إن هذا إن هذا إن هذا إن هذا لهو لهو القصص الحق القصص الحق لهو لهو القصص الحق القصص الحق وما من إله إله إلا الله إلا الله وإن الله لهو لهو العزيز الحكيم العزيز الحكيم لهو العزيز الحكيم عزيز الحكيم فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين قل يا أهل الكتاب قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزل التوراة وما أنزل التوراة والإنجيل إلا من بعد أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم
به علم والله والله يعلم يعلم وأنتم وأنتم لا تعلمون لا تعلمون والله والله يعلم يعلم وأنتم وأنتم لا تعلمون